العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري، نفهم بالعلم القرآن العظيم أنتم عنه موردون. ما كان لي من علم بالملأ ولا يقتسمون، إن يوحي إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي استكبرت أم كنت من العالين. قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين. من يريد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري، نفهم بالعلم